Donc اليوم باش نحكيو على المشروع بتاع ال normalisation اللي قاعدين نعملوها déjà. Bon, normalement درجين ما يكفيوش، اما باش نحاول نتعدى على les grandes lignes بتاع الخدمة اللي نخدموا فيها. Bon, احنا وقت en 2012 وقت بدينا نعملوا ويكيبيديا بالدارجه، déjà 5 ans تالي عملنا une étude على les jeunes lycéens. Donc لقينا اللي juste 36% يستعرفوا اللي فما قواعد محددة للتونسي. Donc c'est pour ça qu'on doit faire précisément des standards précis وننشروهم sur internet pour que ça va être reconnu par tout le monde. هذاك علاش. Donc هذا هو معناتها. اللي باش نعملوه هو انه باش نعملوا قواعد لغويه، معناتها كيف تاع orthographe، تاع grammaire، تاع lexique، معناتها حتى الكلمات، باش نختاروا الكلمات اللي هما يستعملوهم التوانسة الكل باش نحطوهم dans une liste. Donc باش نستعملوا des corpus pour faire des observations اللي باش نخرجوا منهم القواعد، وزاده باش نستغلوا الخدمة déjà اكثر من قرن تاع recherche linguistique sur le tunisien من عام 1893 avec le travail de Stumme. Donc on va profiter de cela aussi. C'est surtout ça. Donc déjà تعملت قبل الحسنيه اللي هي اللهجة بتاع موريتانيا dans le Sénégal في les années 2000. هذا ماهوش معناتها ضد ولا ماهوش حاجة اللي العادة العباد، bon، العادة العباد يفسروا اللي مهتمين بالتوانسة بإيديولوجيا معينة. Donc c'est pas vraiment ça. احنا en tant que notre groupe, on croit que l'arabe est important, le français est important, mais aussi le dialecte est important. Parce que الدارجة هي اللهجة اللي يفهموها العباد الكل في تونس. Et aussi هي اللهجة الأكثر انتشارا في البلاد، واللي يعرفوها التوانسة في الخارج aussi. De la deuxième et de la troisième génération aussi. Donc كيفاش باش نستعملوا قواعد اللي نظمتهم اليونسكو لل standardisation تاع اللغات الافريقية عام 78. هذا هو. ال convention هذه تعتمد على quatre étapes. اول étape هي لمين القواعد، الثانية تثبيت اذا كان فما قاعدة تنجم ما تتفهمش مليح وتنجم تتخلط مع قاعدة اخرى، نثبتوا بالقواعد اللي يمشيو مليح في الشيرات الكل من تونس، ولا اخر حاجة ننشروا الخدمة dans un livre اللي هو اللي باش يتنشر بعد للعباد الكل. Donc هذا هو ال corpus. بالنسبة لل corpus باش نستعملوا un corpus qui a été déjà fait vers l'année 2013 vers l'année 2013 par le groupe de McNeil qui était en Virginie في الولايات المتحدة. عملوا un corpus totalement aspiré من الفيسبوك للكتيبة العربي بتاع الدارجة. Donc باش نستغلوا هذايا قصد، en tout cas باش نستغلوها هذايا ال corpus باش نخرجوا منه ولا قواعد نتاع الدارجة اللي يستعملوهم la plupart des Tunisiens. Alors là, تو يجي يكون بعد فما pour faire cela, c'est très simple, il suffit d'écrire chacune des transcriptions في ال carreau اللي عملته بالاحمر، في اللي هيك يعمل بيه recherche ويخرج لك كل شيء، معناتها يخرج لك du point de vue statistique شنو هما les choix اللي يستعملوهم اكثر توانسة. هذا ال corpus فيه 859 الف كلمة تقريبا. هيك ال carreau الاحمر عليه ينجم اي واحد ينجم يدخل ويجرب فيه، معناتها c'est site tunisia.org، مش مشكل. فما ال corpus نتاعنا اللي كتيبة الفيسبوك، ما يسميوها العباد كتيبة الفيسبوك. donc خرجنا 60 الف كلمة من الباجات تاع البرامج تاع الحوار التونسي والتسعة، donc وعملنا l'analyse نتاعهم. اي خرجناه هو des tableaux كيما هذا، معناتها هذايا مثلا التابلو بتاع les consonnes، هذايا لا ترانسكريبسيون دي فويل اللي نجمنا نخرجوها avec une précision presque de 96%. معناتها c'est pas tout à fait ça, il y a des normes quand même. C'est pas dans l'air quand même. L'étape الثانية هي باش les choix اللي معمولين، اللي اخترناهم، باش نثبتوهم اذا كان فما زوج وحيد يتكتبوا كيف كيف، على خاطر l'étape الاولى on va aspirer قواعد automatiquement. الثانية باش نثبتوهم، مثلا كلموا، الواو تاع كلموا تنجم تكون كلموا معناتها كلم عبد، فهمتي؟ وتنجم تكون كلموا معناتها كلموا plusieurs personnes، appeler quelqu'un، فهمتي؟ donc هذوما les deux suffixes فما وحيد يكون كيف كيف. donc c'est ça la validation، c'est un peu ça، mais 5. باهي، OK، déjà ما عادش ياسر، بزيد déjà معناتها فما ياسر et c'est du grand travail qui va être fait. Donc كيما تشوفوا هنا معناتها c'est tout un dilemme bien sûr qui doit être résolu. وكي تشوفوا كل واحد في الصاله تو يلقى يكتب بطريقة ماهوش كيما الاخر، كيما اللي بحذاه، وهذا معناتها اكثر وحيد موجودين معناتها في ال corpus اللي لقيناهم هكا. وبعد ثالث حاجة هي نثبتوا est-ce que les règles lexicales وال grammaticales هذوما est-ce que في شيره من الشيرات من تونس، معناتها في لهجه من لهجات تونس، est-ce que ما هماش كيما في ال standard، et comme ça on élimine، نوتريزيوها وكهو وقالوا جهة راس. Pour cela باش نراو les études اللي صاروا على التونسي، كيما تشوفوا في اللي على يدك اليمين موجود، اللي موجود هيك المكبره، هيك مكبره هم les études تعملوا من عام 1893. شدينا البلايص الكل اللي تعملوا فيهم les études، هيك هما اللهجات، ما يسمى بال dialecte continu. Donc, معناتها presque toutes les régions ont été prises en considération. Donc, مش لازم pourquoi fournir de l'argent pour rien alors que ça existe. اه مثال من الحوايج اللي باش نصلحوهم هو قعمز. On va l'éliminer على خاطر عندها زوز معاني، في الشمال معناها طبس وفي الجنوب معناتها قعد. Donc شطب و c'est comme ça معناتها. والرابعة هو النشر، اخر حاجة هو النشر. النشر باش نشروها normalement باش نشروها في دار نشر المانيا اللي هي مختصة في هذم الحوايج في linguistique. Donc معناتها حكينا على les grandes lignes، normalement ça va. هذا هو معناتها علاش اخترنا دار النشر هذه، على خاطر الكتاب باش يولي disponible à tous. Il sera indexé dans les bases de données scientifiques entre guillemets. وزاد على خاطر باش يثبتوها des linguistes، donc ça va être vérifié، مش هكاك احنا عملنا ومشينا وحدنا. فما وحيد جايين كي هما ما نعرفوهمش وباش يعينوهم ادارة دار النشر، وهما اللي باش يحللوا الواحد، هما اللي باش يحللوا الخدمة نتاعنا ويراوها صحيحه ولا لا. هكا هو، هذا هو.